صوت عالي خوفهم. لما جيت اكتب عن امي، لما جيت اكتب عن امي قلت عنها شايلة همي، قلت دي بتجري في دمي، قلت ياما حاجات كتير مش جديدة. لما جيت اكتب عن امي عجزة قدامي القصيدة، شايلة سري كان زمان بيني وبينها حبل سري، اتقطع يوم الولادة وتوصل حبل الوداد، حبي ما تحولش عادة من كلام رب العباد، حبها أصلا عبادة. في التعب كانت بتسأل، جه مؤنث جه مذكر، جه بيضحك جه مكشر، جه على الدنيا بسلامة. وقتها ما كنتش بفكر، كنت ببكي وكانت بتحضن بابتسامة. وقتها ما كنتش بفكر ده الضنا جه متضنا، لما جيت اكتب عن امي لقيتني بكتب عننا. لما جيت اكتب عن امي عجزة قدامي الحروف، قام الالف زعق وقف قال لي ما تفهم يا ولا، ده انا مشترك في اسم من لا شريك له، واول اسم الالف واول ام الالف، ودي مش صدف. ربك بيخلق من العدم، ربك بيخلق من العدم خلق الألم، وهنا على وهن شلتني لحد ما بلغت الحلم، ويا ما بتدلع عليها ويا ما بتمنى عليها، يا ما حاططني بجناحها ويا ما دمعت فانيها، ومن ايديا تاتا تاتا ورجلي داست على البلاطة، وداس عليها عجل زمنا وكانت بتحضني ببساطة، ولما بتعب كانت تطبطب كانت تجيب لي الشوكولاته. كبرت فجأة لقيتني بزهق من كلامها عن السجاير، على عيال اللي مصاحبهم على الدراسه، خشي ذاكر اجي اتدلع تقول لي ده انت راجل، ده اللي قدك دخل دنيا. بص يا ابني خلي بالك، دي السنين زي الكولونيا تحطها بتطير بسرعه، ما تلاقيش لهواها ريحة، ما تلاقيش لهواها ريحة، السنين بكحة وصريحة. أمي ما بتعرفش تجرح بس ياما بتتجريحة، لما جت وقفت قصادي قالت لي أنت امتدادي، أنت نور عيني اللي شبهي أنت دونا عن ولادي. وقتها أنا كنت غاوي الغناوي، كنت سبق قعدة وانزل اترمي في حضن القهاوي، هي دي يا احلى عيشة، هاتلي نار على فحم شيشة، هاتلي طاولة. امي دي فكراني طيشة، لا ده انا راجل بشنبي بصوا دقني، واما جاني الحزن دقني والزمن خد مني خانة، الدوا اللي عند امي مش لاقي في الاجزخانة. كل ليلة كنت برجع والدعاء صالب لي ظهري، والتعب فارد طريقي، والسنين بتقول لي اجري، في الزمن عمال بسابق، في الزمن عمال بسابق، بلتقي بحضن بفارق. زحمة الدنيا خدتني ما افتكرهاش الا لما بس الاقي الاكل حادق، انت فين مش عارف اكل، اقعدي جنبي تعالي اسمعي اخر المهازل. مره واحد حب ينجح قالوا عنه انه فاشل، مره واحد حب واحده بس يسبها لانه عاطل، قالوا عني اني شبهك، قالوا واخد شكل شعرك، ضعف نظرك والسنان البيضه منك. يا ما جرحوني يا أمي، يا ما جرحوني يا أمي، وبدعاكي جت سليمة. هم لما يقولوا عني ابن أمي دي شتيمة، كملي جميلك يا أمي وبعد عمري طويل قوي، وروحي للرحمن قولي له ابني بيحبني قوي.
يا ما زعلني وسمحته، يا ما زعقلي وكان يكفيني بس عشان مرحته. كان بينسى يقول لي شكرا وانا بديه من حياتي، بس انا وانت اللي عالم كنت بدعي له يوماتي. ربنا يهديه يسامحه، كان كتير يصعب عليا لما اشوف عيونه جرحه. مهما يعمل لسه ابني اللي كان في اللفه خايف، مهما ينطق لسه سمع ماما من اصغر شفايف. كملي جميلك يا امي وروحي للرحمن قولي له هو ابني انت دادي، هو نور عيني اللي شبهي. واما جيت اكتب عن امي برضه كل كلامي عادي.